ميدو، ميدو، انت كنت رشحت المنتخب المصري بمغادرة الدورة في الدور الاول. الدور الاول، قلت يكون مع افضل توالت. الفار يا ميدو، الفار موجود. انت واعر في الفار. لا بصح. لا، مجرد توقعات بن شيخ، عادي. مجرد بركة. لا ميدو ما يزعلش برك. نعم ميدو، جنوب افريقيا الكاميرون. صعب. جنوب افريقيا. المغرب تنزانيا. المغرب. جنوب افريقيا المغرب. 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 عامل الارض. الجزائر الكونغو. المغرب. الديمقراطية. ان شاء الله الجزائر. الجزائر. نيجيريا موزمبيق. نيجيريا موزمبيق، نيجيريا. الجزائر نيجيريا. Algérie. الجزائر. اذا الجزائر والمغرب بالنسبة لميدو في الدور النصف النهائي. مالي تونس. مالي. مالي. سنغال السودان. سنغال السودان، سنغال. سنغال. سنغال مالي. سنغال مالي، سنغال. سنغال. مصر بنين. مصر. مصر. كوت ديفوار بوركينا فاسو. اباك premièrement c'est match derby، واكبر جالية تاع l'Afrique تاع بوركينا عايشه في الكوت ديفوار، و y a trop de donc c'est match derby صعيب شويه. مانيش حاب نغامر نقول بوركينا فاسو، mais je sens qu'il y a quelque chose qui va se passer peut-être parce que c'est match. كوت ديفوار بوركينا فاسو. قلت يا هذا. كوت ديفوار، هذا كاع باش تقول كوت ديفوار. ايه mais شغل la logique تقول كوت ديفوار، mais comme c'est match derby. حنا كوت ديفوار مصر. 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 اذا بالنسبة لك مصر السنغال، الجزائر المغرب. كاميرون، Algérie. الجزائر المغرب. المغرب. ونفس الشيء بالنسبة للموسوني، نفس الشيء بالنسبة للجديات، ولكن في النصف النهائي كوت ديفوار سينيغال، هكذا جديات. نصل الى علي بن شيخ. كوت ديفوار. علي بن شيخ، جنوب افريقيا الكاميرون. كاميرون. كاميرون. المغرب تنزانيا. المغرب. المغرب الكاميرون. المغرب. المغرب. اذا المغرب في النصف النهائي. الجزائر الكونغو الديمقراطية. الجزائر. ان شاء الله الجزائر. ان شاء الله. نيجيريا موزمبيق. نيجيريا. نيجيريا. الجزائر نيجيريا بن شيخ. الجزائر.